بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن صحه وفي احسن حال يا رب. نبدا يومنا النهارده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. حابه اشكر كل الناس اللي كتبت لي كومنت كويس، وحابه اشكر الناس اللي اتفاعلت معايا على الفيديو اللي فات. عايزه اقول لكم متشكرين جدا، وربنا يخليكم ليا يا رب ويدومكم نعمه في حياتي، واقدر اقدم لكم كل مفيد وكل جديد. شكرا جدا على التعليقات الكويسه اللي انتوا بتكتبوها لي. ربنا يبارك لكم يا رب في اولادكم ويصلح احوالكم. زي ما انتم شايفين كده بدأنا يومنا وقلنا بسم الله الرحمن الرحيم. قبل اي حاجه وقبل ما نبدأ في الفيديو بتاعنا، ما تنسوش اللايك في القناه، ما تنسوش اللايك على الفيديو، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد انا بنزل. النهارده كده يومنا خفيف. ولادي حبوا النهارده يروحوا البحر، فانا قلت لهم خلاص ماشي، يعني بما ان الجو حر وكده وبقالهم كتير ما راحوش البحر، فانا قلت لهم ايه يلا نروح البحر. بالمناسبه يا جماعه انا ساكنه قريبه من البحر، يعني انا مش رايحه صيف، انا ساكنه اصلا قريب من البحر. تمام كده. اول حاجه بدات بيها، قمت من النوم طبعا. قلت لهم هتاكلوا ايه وانتوا رايحين البحر والكلام ده؟ قالوا لا ما احنا عايزين حواوشي. طبعا البحر مش عايز بقى انك تعملي بقى حاجات في حلل وصواني ومعالق واطباق والكلام ده، علشان خاطر ايه؟ الرمله والبهدله وكده. تمام. فانا قلت لهم خلاص ماشي. احمد ابني نزل جاب لي لحمه وجه، وبدات بقى ان انا اتبل اللحمه علشان اعمل لهم حواوشي. حطيت 4 بصلات حلوين كده في الكبه، وحطيت عليهم بتاع ده حبهان، وحطيت عليهم قرنفل وضربتهم في الكبه مع بعض، وحطيت معاهم قرن فلفل. تمام كده. عايزه بس يا جماعه اقول كلمه بمناسبه الحادثه اللي حصلت لبنت المنصوره. ربنا يرحمها ويصبر اهلها ويجازي اللي كان السبب. ربنا ينتقم من كل ظالم وينتقم من كل حد بيعمل حاجة ملوش حق فيها. يعني انت ضيعت حياتك وضيعت حياتها، معلش يعني هي ماتت مرة، انت هتموت في اليوم 1000 مرة. بقيت عار على اهلك، وبقيت عار على اخواتك، وبقيت عار على كل الناس اللي يعرفوك. مفيش حاجة بتتاخد غصب، ومفيش حاجة بتتاخد بالعافية، ومفيش حاجة اسمها حب تملك. ده عيب في التربية اللي عندك، وعيب في الوازع الديني اللي اهلك علموك. انت اصلا ما اتعلمتش حاجة في دينك، يعني اللي انت عملته دوت ملوش اي علاقة ولا بدين ولا بملة ولا بشرع ولا بأي حاجة خالص احنا اتربينا عليها. فربنا يسامحك، وربنا يسقيك من نفس الكاس اللي انت سقيت اهلها منهم. بس هو ده اللي انا اقدر اقوله. وربنا يصبر اهلها يا رب، ويحافظ على بناتنا، ويبارك لنا في اولادنا، ويكفينا شر فواجع الاقدار يا رب. يا رب اللهم امين. انا هنا بعد ما فرمت البصل حطيت عليه اللحمه، وبدات بقى ان انا اتبل اللحمه. انا ما كنتش حطيت عليها اي توابل غير بس الحبهان والقرنفل اللي انا حطيته معاهم في الكبه. هحط بقى دلوقتي ده جنزبيل. حطيت جنزبيل، وحطيت 7 بهارات وملح وفلفل اسمر وملح. وهبدا بقى ان انا ايه ادعك كل الكلام ده في بعضه. وعندي هنا دي 7 بهارات، احط شويه كده حلوين، مش كتير قوي، يعني اللحم ما تكتريش قوي في الاكله دي. يعني البهارات ما تبقاش كتيره قوي علشان يبقى طعم اللحمه باين. دي اسمها كوبيبه صيني. تمام. دي كوبيبه صيني، حطيت منها شويه صغيرين، وحطيت شويه قرفه. دول شويه قرفه صغيرين كده برضو بحبها، بتدي نكهه كده للحمه حلوه. انا بحب نكهه القرفه مع اللحمه. هبدا بقى ان انا امسك اللحمه دي كلها كده ادعكها في بعضها، يعني اللي هو علشان ادخل كل المكونات في بعضها وتشرب من التوابل ومن البصل ومن الحاجات اللي انا حطيتها عليها عشان يبقى لها طعم حلو. تمام. هبدا ان انا بقى امزجها مع بعض كده علشان خاطر اسيبها شويه في التلاجة. اسيبها بتاع حوالي ساعه كده او ساعه الا ربع في التلاجة، يعني اشوف الوقت اللي قدامها هيبقى قد ايه، واحطها واسيبها يعني شويه كده تشرب من بعضها. انا هنا بوريكم ملمس اللحمه بقى جميل وريحتها جميله. تمام. هسيبها. انا بقول لكم ان انا هسيبها كده ساعه. هتسيبيها ساعه بقى تشرب من التتبيله دي، هتبقى طعمها زي السكر. انا عندي يا جماعه القلايه اللي هي الهوائيه، اللي هي القلايه بالكهرباء. هي حجمها متوسط مش كبيره، بس المشكله انها بالكهرب. المشكله ان هي كنت غسلتها وما صفتهاش من الماء كويس، فكهربت بالكهرب. فانا شلت منها يعني المصفى دي بتاعت الزيت دي، وخدت انا الجهاز التاني بقى اللي هو بيتوصل بالكهرباء. هوديه لحد يشوف لي العيب فين، يعني يشوف لي الميه اللي فيها ديت عيب من الميه اللي انا غسلتها بيها، ولا هي اصلا فيها حاجه اتقطعت ولا ايه، انا مش عارفه. انا بقى ساعه ما قمت الصبح كان عندي شويه ترمس كده فضلة خيركم، وشويه حمص.
فانا قلت بقى ايه، بما ان انا مش هعمل كشري دلوقتي، فانا قلت بقى اعمل الحمص ده مع الترمس، بيبقى طعمه حلو وجميل، وانا عندي عيالي وجوزي بيحبوا الحمص مع الترمس. فانا رحت سلقاهم كده، وقلت ايه بقى، بما اننا رايحين البحر يعني، فلازم يبقى معاكي ايه، اي نوع من انواع المسليات. وانا الصراحه ما كنتش جبت لب، المحمصه زحمه جدا وما كنتش جبت لب. تمام. فانا قلت بقى يلا، انا مش هغلب على حاجه، فالترمس يقضي الغرض. بس انا هنا بقى غسلت الترمس كده كام غسله، بوريكم ان هو الترمس كان استوى ومظبوط قوي، يعني كان سواه مظبوط قوي، كان طعمه جميل. هغسل الترمس ده يا جماعه، اللي هو الترمس الحلو، اللي هو سريع التحضير، اللي بيتعمل بسرعه، يعني مش بتقعدي تغيري له ميه كذا يوم، مش الترمس البلدي ده، الترمس مسكر اللي هو الترمس الحلو. غسلته انا كده كذا غسله، وهروح بقى ايه، اجيب ملح، احط عليه ملح، واجيب له بقى كام ليمونيه كده واعصرهم عليه، واحط عليه شويه ميه بقى، واسيبه ايه، انا بحط له ميه من الفلتر، مش بحط له ميه من الحنفيه، مش بحط ميه عاديه، بحط ميه من الفلتر. بحس ان ميه الفلتر بتخليه عمره يطول شويه، يعني يبقى له ايه، طويل العمر شويه. تمام. طويل العمر يطول عمره كده. بس هقطع عليه بقى الكام ليمونه دول، واعصرهم عليه، واسيبه بقى ايه كده، ايه على جنب برضو، اللي هو إيه ساعه، ساعه ونص كده، وايه واخد منه شويه واحنا رايحين يعني البحر. هقلبه بقى علشان خاطر الليمون والملح كله يبقى يتغلغل جوه الترمس. وهركنه بقى على جنب دلوقتي، ونشوف بقى هنعمل ايه تاني. انا هنا بوريكم شكل الترمس بعد ما عملته، كان شكله، كان بصراحه كان طعمه جميل قوي. انا هنا بعد ما حضرت كل حاجه، عملت لهم بتنجان مقلي بدقه، وقطعت لهم تفاح، وخدت ترمس طبعا وعصرت عليه ليمون تاني، وبنوت يعني ما بتاكلش هي طبعا الكلام من الحواوشي واللحمه والفراخ والكلام ده، ما بتاكلهمش الحمد لله. فانا عملت لها بيض، كنت حاطاه في مناديل، وحطاه مع البتنجان، مع البطاطس يعني. وادم ابني نزل جاب بيكرولز، انا قلت له ما تجيبش شيبسيات، هات بيكرولز عشان اختك تعرف تاكل منه. وهبدا بقى اعبي الحاجات. انا هنا بعد ما لبست وبعد ما لبست ماسه، هوريها لكم دلوقتي. وكان جوزي واحمد ابني خدوا الحواوشي علشان يسووه بره. ماشي. انا ما كنتش عجنت بصراحه، انا خدته فرن بره وسويته بره، ما عملتوش في البيت، يعني انا ما كملتش السوا بتاعه كله في البيت. طبعا بحر يعني ما ينفعش ان احنا ما ناخدش معانا شاي، فانا عملت شاي وخدت معايا كوبايات برضه، عشان خاطر الولاد اللي يشربوا ميه يشربوا شاي كده. وكانوا جايبين حاجه ساقعه، انا طبعا ما بشربهاش. وهبدا بقى ان انا ايه، اعبي الحاجات اللي انا خدتها، اللي انا عاملاها لهم يعني، ونتكل على الله بقى، ونشوف احنا هنروح فين. بس انا كده هعبي الحاجه زي ما انتم شايفين كده، وهلم بقى حاجتي كلها في شنطه. انا بحب اخد كل حاجه معايا يا جماعه من البيت. ماشي. مش شرط ان انت عشان تروحي تصيفي، او علشان ان انت تروحي تقضي يوم مثلا مع اولادك كده في مكان. شفتوا المايو بتاع بنتي، ودي البطه بتاعتها، ده الحواوشي بعد ما سووه. احمد ابني قال لي ماما انا مش جاي معاكم، لان كان عنده تمرين سباحه. ادعوا له يا جماعه، عنده بطوله 1/7. ادعوا له ربنا يصلح حاله يا رب كده، ويكرمنا فيه، ويكرمكم في اولادكم يا رب كده، وتشوفوهم في شأن عظيم يا رب. احنا هنا خلاص اتحركنا بالعربيه، لسه مش عارفه جوزي هيودينا فين، هو قال خلوها مفاجاه، قلت له خلاص ماشي، خلينا وراك يعني اما نشوف احنا هنروح فين. في الاخر بصراحه ودانا شط تحفه يا جماعه، ودانا شط جميل. كنت اقول لكم ايه، احمد ابني ما جاش معانا. تمام. فانا عنت له الاكل بتاعه يعني، عنت له السندوتشات بتاعته، وعنت له بطاطس، كل الحاجات اللي انا عاملاها واخداها معانا، فسبت له منها. وقال لي خلاص انا مش جاي، قلت له خلاص براحتك. فهو قال لي انا عشان خاطر عنده تمرين وكده، فانا قلت له خلاص ما تجيش تتعب نفسك في الميه، وبعد كده تروح التمرين، فانت هتروح اصلا مش هتعرف تتدرب، فانت خليك الاحسن في التمرين. بس هنا بقى احنا كنا خلاص وصلنا للشط، احنا رحنا شط الغرام يا جماعه. تمام. صخرة ليلى مراد بقى، يعني اجمل ميه، شط رايق، شط هادي جميل جدا، ميته كريستال، الميه والرمله هناك كريستال. انصح كل الناس اللي عايزه تصيف تيجي تصيف في مطروح، وتيجي الشط ده بالذات. هنا بقى كنت انا خدت ماسح، شفت الرمله، ساعه ما رجليا بتيجي في الرمله كده، بحس ان انت ايه، خلاص بقى يعني ايه، في حمل كده عليكي، والرمله عماله تشفطه منك، يعني في حاجه تقيله كده عليكي كده، والرمله عماله تشفط الحمل التقيل ده منك كده، ماشيه بخفه كده على الميه.
هنا مسا وابوها، مسا جوزي وبنتي يعني بيلعبوا في الميه. بص مغلباه مغلباه، مش عايزه تمسك في ايد حد ومش عايزه حد يمسكها، عايزه تلعب لوحدها. وهي المشكله ان هي لو سبتيها، لو غفلت عنها ثواني في الميه مش هلاقيها. يعني ممكن مش هلاقيها، هتشرب ميه بقى تغرق مش عارفه. فباباها قاعد معاها على طول، فبصوا مغلباه. وادم طبعا مع نفسه، عايش مع نفسه، خد النضاره وخد البونيه بتاعه ونزل الميه. مش في دماغه بقى بابا وماسة ماما، مش في دماغه، هو نزل يلعب وخلاص. هنا بقى قلت له ادم لا اطلع بقى مع اختك شويه، علشان هي دلوقتي عماله يعني اللي هو ايه، مضايقه بابا. فاللي هو ايه اطلع يلعب معاه شويه يعني على الشط وكده. فهنا قاعد بيلعب معاها بالرمله. كان في كام ازازه كده واخدينهم فيهم ميه، فقصهم مسكهم قطعهم بسكينه وراح واخدهم علشان يعبي فيهم ميه بقى، وهو يفضل ايه يلعب مع ماسة. فانا قلت له لا العب معاها، لان انت كده احنا جايبينك علشان تلعب معاها، مش جايبك عشان هي اللي تلعب لوحدها وانت تلعب لوحدك. وبصراحه هي دنتها في الميه فتره طويله قوي، فانا خفت عليها، قلت علشان خاطر ما تتعبش منه كده. شايفين شكل الميه يا جماعه؟ شايفين شكلها فظيع، جميله جميله جميله. شايفين ماسة وهي بتلعب عماله هي حاطه ايدها في الرمله، دفنه ايدها في الرمله، وادم يروح يجيب ميه ويحطها عليها. هي فرحانه بقى بالميه وهي بتنزل على ايديها كده. يخرج على العسل. انا هنا عماله اكلم فيها في الوقت ده، انا وانا بصورها كنت عماله اكلم فيها مش راضيه ترد عليا، هي فرحانه بالميه اللي عماله تنزل على ايديها. شايفين؟ يا جماعه عايزه اقول لكم على حاجه. مش عشان عيالنا تستمتع يبقى لازم اوديهم مصيف واكلف بقى وابقى شايله هم السفر وهم المروح وهم الاكل وهم الشرب وهم الفسح والكلام ده. لا والله هو الموضوع مش كده خالص. والله العظيم انت ممكن بابسط الحاجات تقدري تنزهي ولادك وتقدري تجيبي لهم اللي نفسهم فيه من غير اي حاجه. انا كده الفيديو بتاعي خلص يا جماعه، يا رب يكون ينال اعجابكم. هنا ابني كان مصور بيصور بيقول لي ماما تعالي صوريني يعني وانا برسم. هو هنا عمال يرسم على الرمله، والمشكله ان الموج عمال يجي عمال يهدله اللي هو بيعمله. بس قولوا لي ايه رايكم في الفيديو، ويا رب يكون الفيديو النهارده خفيف على قلبكم. والسلام عليكم ورحمه الله.